اليوم باش نهزكم معايا لأجمل جزيرة تنجم تمشي لها في تونس، جزيرة جالطة، روعة من روائع الطبيعة العذراء في الساحل الشمالي للجمهورية التونسية وتتبع بلدية بنزرت. تعتبر من أجمل الجزر في البحر المتوسط وتتميز بالمشاهد الطبيعية الخلابة وبالشواطئ الفيروزية، هذاك علاش ولات قبلة لعشاق الطبيعة والجمعيات الإيكولوجية. الطريقة الوحيدة حاليا للوصول لجزيرة جالطة هي مع نوادي الغطس في طبرقة اللي نظموا في رحلات للتخييم مع المجموعات والجمعيات لمدة 3 أيام. الرحلة نحو الجزيرة تقعد بين 3 إلى 4 ساعات، لكن ما كمش باش تحسوا بالوقت لأنه دوب ما تخرجوا من ميناء طبرقة باش تتمتعوا بروعة شروق الشمس مع مشاهد عالمية لسواحل جندوبة وباجة.